أهلا وسهلا ومرحبا بكم. بسم الله نبداو الفيديو الثالث من تحضيرات رمضان. ربي يبلغنا إن شاء الله ونحن في أحسن حال يا ربي. رمضان هو أحسن شهر نعديوه في العام الكل، نبداو نستناو فيه ونستقبلوه برشا فرحة وبرشا محبة والمشتريات والزينة وكل شيء. إن شاء الله ربي يبارك لنا فيه يا ربي ونكونوا من المغفورين لهم بإذن الله. باش نبارتاجي معاكم شوية مشتريات من شيئين. خليت البراد هذايا خاطر عجبني على الاخر، ياسر مزيان ياسر محلاه، ال qualité محلاها على الاخر، بالجوان من الفوق، يعني تسكر بالكدا ويزين الطويولة في السهرية، ما شاء الله عجبني على الاخر. بالحق شيئين تلقاو فيها برشا معون مزيان. الحق انا في اللبسة مش برشا، ما عنديش معاها برشا في اللبسة، ما نشريش، اما المعون وال décoration متاع الدار تعجبني برشا. خذيت زاده الززوة هذه متاع القهيوة العربي وعشقي وغرامي للقهوة العربي. خذيت الززوة هذه باللار، تتحمل بالطبيعة النار السخانة، وال manche نتاعها en bois محلاها على الاخر. خذيت زاده un set de 6 serviettes de table، 6 منادل محلاهم مزيانين على الاخر، classe برشا، فيهم تشرشيفه هذيك على جنب، ال qualité محلاها برشا برشا، ال tissu عجبني على الاخر و تطلع على كل شيء. وخذيت معاهم six anneaux de serviettes، هذوكم les bagues de serviettes argent. والحاجة اللي عجبتني على الاخر اللي هو الموديل ياسر يشبه للنحاس التونسي متاعنا، كيما تشوفوا هكايا، qualité طيارة على الاخر، متينة بالكدا ومزيان برشا برشا، يلق حاسيلو محلاه، عجبني بالكدا. هو باش صورته لكم بالكدا باش تشوفوا قداش مزيان وقداش محلاه. عندهم هما برشا choix وانا هذا اكثر واحد عجبني وكمانديتو. هذه هي ال commande نتاعي من شيئين. وخذيت زاده parure de lit، هذا خذيته من la Maison Rêve من عند اكسيون. قلت خليني نجرب les parures de lit نتاعهم، généralement ناخذ من ايكيا، المرة ذيا قلت خليني نجرب. il est en 100% coton، ال parure فيه housse de couette ومعاه deux taies d'oreiller، زوز غلافات نتاع مخادد. الحق كي حليته تبهرت بال qualité، qualité طيارة على الاخر، محلاه متينة خشينه بالكدا بالكدا، و les motifs عجبوني. généralement ناخو الفاتح انا، اما المرة ذي قلت pourquoi pas خليني ناخو هكا حاجة غامقه و en même temps fleurie محلاها. bien sûr حطيتهم يتغسلوا وحدهم à part الغسله الاولى. وتعديت لهنا زاد كيف كيف قضيت شوية مواد تنظيف. كما نعرفوا رمضان تحسنا نزيدوا نكثروا من مواد التنظيف، c'est normal خاطر فما اكثر حركة واكثر حوسه. les chiffons microfibres هذوكم طيارة على الاخر من اكسيون، ما يشدوش الماء بالكل، ينشفوا بالكدا بالكدا معناها، و quatre pièces ومهمش غاليين حتى طرف. خديت الحكاكات هذوكم زاده باهين عجبوني، ما يفسدوش فيسع. وال papier cuisson خديت زاده les sacs de congélation، ديما ناخذ 3 لتر و 1 litre et demi باش نحط فيهم اللحم، الحاجات اللي باش نستعملهم في بيت الثلج الكل. هذه دبوزه ماء خديتها لراجلي. وخديت tapis d'entrée زاده اللي عندي ما عادش باهيه، donc خديت هذه عجبتني برشا محلاها. وخديت الحاجات الناقصين الكل، خديت ال papier toilette وخديت ال recharge نتاع هذيا فيليدا، ديما نوريه لكم نمسح بها. ننصحكم ديما تاخذوا l'original وتاخذوها من اكسيون خاطرها ارخص برشا من البلايص الاخرين. هذايا احسن citral استعملته لهنا، بالحق قطرة منه ترغي، économique ويشدك برشا، تشريه وتنساه. انا الاخرين نشريهم حسيلو ما يشدونيش même pas 3 4 ايام يوفى. وخديت زاد ال extra هذايا عجبني على الاخر، كنت نستعمل في واحد اخر mais هذاك خير برشا وينحي les taches وريحته بنينه على الاخر. البنات اللي تعيشوا لهنا وكان نعطيكم des bons plans. تعديت لهنا باش نعمل شوية هكا تنظيم وكل في الكوجينه. نحيت عندي les mags هذيك الكل، نحيتهم الكل خبيتهم خاطر في رمضان مانيش ديما باش نستعملهم، donc خليت شوية في قجر اخر. ولهنا باش نبدا ننظم هكا الكيسان نتاع القعدة والسهريه والجو. donc لهنا حبيت كل شيء يبدا à la portée، معناها قريب لي، كي نجي باش نحضر الطبق نتاع السهريه والا اي حاجة ما نبقاش نفركس عليهم، يبقاو موجودين قراب لي، puisque هما اكثر حاجة باش نستعملهم في رمضان باذن الله. نخليكم مع ال décoration. عندي ال support هذايا بالكلوش من فوق متاع الكيك، نحط فيه تشيز كيك، نحط فيه كنافة، نحط فيه أي حاجة معناها باش نعملها إن شاء الله في رمضان. حطيته بالطريقة ديك باش يهز لي البلاصة بالقدا. ومن الفوق حطيت أحسن service قهوة نحب ونموت عليه، هذايا déjà شريته من تونس وجبته معايا، يعني ملي كنت نعيش في تونس جبته معايا خاطر نحبه برشا محلاه. فيه الفناجن وفيه هذيك البقراج، ومعاه اللوطه تحط شمعة ويقعد تقعد ديما القهوة والا التاي سخون. généralement بالطبيعة نحط فيه قهوه. و voilà، هذه هي ال résultat في الاخر. حطيت كل شيء اللي نستحقه الكل يبدا à la portée، وجو رمضان فايح في الدار. الحاجة الأخرى اللي نحرص برشا إني نعملها ديما واللي هي سهلة وما فيها حتى شيء وما تاخذليش وقت بالكل ولا تزرزيق ولا حتى شيء، اللي هي غسلان الشبابك. استعملت الجرة ذاك فيه قطرة citron وقطرة خل، وباش نحك البلار على خاطر يتوسخ، surtout ديما فما مطر وكل شيء، donc بالمسان أكيد والاستعمال اليومي يتمسخ. ننظفوا بالقدا بالقدا، نحك وبعد نجبد الماء كله ب spatule هكاكا، ومن بعد نعمل طشة اجاكس ونزيد عليهم مسحة بالقدا بال chiffon microfibre، يبقى البلار متاعي نظيف، اموره واضحة. انا الحق ديما نحب البلار يبدا نظيف، خاطر نحس نظافة البلار من نظافة الدار، تبدا الدار نظيفة بكلها ويبدا البلار فيه بقايع الصوابع والاستعمال والرمل من برا والمطر وكل شيء. donc voilà، نظفته، رجعت ريدواتي، اموري واضحة. توا باش نتعدى نعمل معاكم présentation نتاع الطاولة نتاع شقان الفطر ان شاء الله، على خاطر المرة الاخرى ما كانتش كامله، حبيت نعطيكم une version plus complète بعد les achats اللي عملتهم. وتوا نخليكم مع ال décoration نتاع الطاوله. طويولتنا حضرت ما شاء الله، تحسها جو رمضان على الاخر، حاسيلو شتيت يبدا فما شقان فطر كي شفت الزينة هذه الكل. ان شاء الله تعجبكم الطاولة وتاخذوا منها افكار، تستفيدوا شوية من décoration، كيفاش عملت كيفاش نظمت. وكان عندكم اي سؤال والا اي استفسار تنجموا تحطوه لي في ال commentaire، نجاوب avec plaisir. وتوا جيتكم ب astuce تفيدكم برشا في رمضان. لهنا خذيت tiroir من ال commode متاعي، نظمت فيه الحاجات اللي نستعملهم كل يوم. حطيت في les corbeilles المنادل، les couverts اللي نستعملهم، ال nappe خاطر مانيش باش نحطو معناها ليلة كامله، ال bougeoir هذاك زاد ديما نستعملو، donc يبداو à la portée، ما تبقاش كل مرة تفركس فيهم. حتى عائلتك مثلا كان راجلك باش يعاونك والا صغارك باش يعاونوك يبداو يعرفوا البلاصة وتسهل على روحك المشي والجاي. Voilà، donc حبيت ننفعكم بها l'astuce هذيا. ان شاء الله يا رب يكون عجبكم الفيديو. مازال فيديو الاخر الرابع، كنت نعمل ثلاثة ما كفانيش الوقت، donc ان شاء الله استنوني في فيديو اخر باذن الله. ما تنساوش البنات تشتركوا في القناة، تعملوا s'abonner وتحطوا j'aime، تبارتاجيو مع اصحابكم الفيديو. نحط لكم ال lien تاع التيك توك وتاع الانستغرام، نهبط عليهم des recettes et des vlogs في ال description box. تلقاو مرة اخرى ان شاء الله.